السلام عليكم. غادي نبغيو نشوف معكم في هذا الفيديو هذا البلانينغ. الوغ تنعرفو في البلانينغ عندنا بليزيور تيب دو بلانينغ. داكوغ غادي نعطيكم ان اكزومبل و بوفي موديفي داك هاد ليكزومبل هذا على حساب لو تيب دو بلانينغ اللي عندكم. الوغ رسمو بعدا كاين هذا، كتبو لنا دات ديبي دات فان وهنا كتبو لي دات. سيبوزون عندنا بلانينغ ديال شي اوبيراسيون اللي غتكون في لو موا جوان 2020. دونك لو موا جوان غندير ليه من لو 1 2020. داكوغ لو 1 بليتو 6 2020. بون اي نكوبي لا فورميل باش يعطيني لي زوطخ موا ديال الشهر حتى لو 30 ياك. فوالا لو 36 مزيان. ابخي نمشي للنومبر pour réduire la largeur نختارو هاد لا فورم. داكوغ نمشي للفورما ونقول لي اجستي لا لونغور. فوالا ها هو صار عندي. الوغ رسمت الطابلو على حساب لو نومبر دو لين اللي بغيت انا، كومبيان د لين بغيت. فوالا الوغ ابروبو ديال البلانينغ لا ميثود كملت بون. ابروبو ديال البلانينغ كاين عندنا دو ميثود، كاين لا ميثود مانيوال و لا ميثود اوتوماتيك. الوغ مانيوال سا فولي غادي عندي واحد لوبيراسيون اكس نقدر نسمي هنا، نخلي ندير شي كولون هنا اون كولون نسمي به لي زوبيراسيون. عندي لا بروميير اوبيراسيون مثلا اوبيراسيون 1 غادي تكون عندي من لو 2 6 2020 حتى لو 15 6 2020. الوغ غادي نمشي مانيوالمون من لو 2 حتى لو 15 وغادي نكولوري هادي نعطيها شي كولور اللي بغيت. داكوغ ونعاود نجي دوزيام اوبيراسيون ولا هذا. كاين عندي من لو 10 6 2020 حتى لو 22 6 2020. داكوغ وغنمشي نقلب مانيوالمون عاوتاني من لو 2 من لو 10 حتى لو 22. فوالا ونعطيها واحد الكولور اللي بغيت فيها. الوغ ما بغيناش حنا هاد لا ميثود، بغينا لا ميثود اوتوماتيك. سا فو دير غير نكتب انا لا دات اوتوماتيكمون، غنكتب انا لا دات اوتوماتيكمون تعطيني واحد الكولور. الوغ تمشي عند لا بروميير سولي، تمشي ل اف دو اكس، نختار لا فونكسيون اي نقول اوكي. الوغ هنا تنسيليكسيوني لا بروميير دات و تنقول ليه خاص يكون عندي هاد لا سولي خاصها تكون ستريكتومون انفيريور او ايغال هاد لا سولي. و دوزيام كونديسيون في لا فونكسيون اي خاص هاد لا سولي تكون ستريكتومون سوبيريور او ايغال هاد لا سولي نيت. داكوغ ندير اوكي. الوغ هنا اش يعني بلا ان غيكتب ليا فغي هنا سي إلا كانت هاد إلا كانت عندي لا دات اللي كتبت أنا هنا صغر من هادي، و لا دات اللي كتبت أنا هنا خاصها تكون كبر من هادي. هاد لوكا هذا غيكتب ليا فغي، سينو غيكتب ليا فو. داكوغ. الوغ دين مانيير أخرى ديفيرونت بحال اللي تنقول لي خاص باش يكتب ليا فغي خاص تكون هاد لا دات اللي عندي أنا هنا هاد لو 1 6 يكون اونتر هاد لي دو دات اللي كتبت. داكوغ هاد لو 10 6 يكون اونتر هاد لي دو دات اللي غادي نكتب باش يكتب ليا هنا فغي، سينو غيكتب ليا فو. يعني إلا كانت غير وحدة ديفيرونت اون كونديسيون ما كايناش غيكتب ليا فو. بحال هاد لوكا هذا عندي هاد لو 1 6 راه صغر من لو 15 ولكنه راه ماشي كبر من لو 2. داكوغ دونك فو بوغ هادي و فغي بوغ هادي، دونك غيكتب ليا فو. الوغ بويسكو انا غادي نبغي نغوكوبي لا فورميل، بون هادي غنبغي نغوكوبي لا فورميل فيغ لا دروات. الوغ هنا غادي نحتاج نكليك على F4 في الكلافي دو تيل مانيير يخلي ليا الدولار افون لا لتر بي. علاش؟ باش ملي غادي نغوكوبي لا فورميل فيغ لا دروات غيتشونجي ليا 7 تولي 8 9 10.
vers le bas, غتشونجا ليا 7 8 9 10. ميم اللي غنبغي نغوكوبيها vers la droite, هاد لا كولون بي غيبقى ديال الدي بي ما غيوليش ليا سي. داكوغ. الوغ حتى هنا غادي ندير لا فورمول ديالي، ندير اف 4 دو تيل مانيير. الا ملي نغوكوبي لا فورمول vers la droite, دي غتولي او تولي اف، با بروبليم. ميم ملي غنغوكوبيها vers le bas, هاديك 6 ما غاداش تشونجا، غتبقى ليا توجور 6 باش تبقى ليا هاد لا لين هادي ديال 6. دو لا ميم مانيير حتى هنايا غندير اف 4 دو تيل مانيير يفيكسي ليا لا كولون سي، وهنا يعاود يفيكسي ليا لا لين 6. داكوغ. الوغ دو توت فاصون نحفظوها، غير خاصني نعرف بلي هادي هي دات دي بي، هادي دات فاه، وهادي هي لا بروميير دات اللي عندي انايا في البلانينغ ديالي، سي تو. اوكي. دو توت فاصون نقدر نحفظها، ها هي هادي لا فورمول اللي عندي، تقدر تكتبها مانيوالمون ايغال اي تاع القوس ديالك الى اخره، وتكتب لا فورمول ديالك ترونكيل. غنغوكوبي لا فورمول دابا vers la droite. Alors, je vais ajuster juste باش نشوفو le résultat. D'accord. لاحظ معايا هنا le 2 6 ها هي vrai jusqu'à le 15 6 كلهم vrai. les autres عندنا faux. D'accord. mais انا ما بغيتوش يكتب ليا vrai وما بغيتوش يكتب ليا faux، بغيتو يعطيني كولور. alors اول حاجه غادي نديرها بعدا، غادي نرجع انا هادشي هذا نشوف هذا، نرجع هادشي كي كان بدا كي ناجيستي لاجيستمون ديالو، متيهمنيش لافيشاج ديال لي فالور. نسيليكسيوني هاد لا لين ديالي، نغوكوبي لا فورمول فيغ لو با بويسكو انا مفيجي لي سيلول كاملين ديالي على حساب لي كونديسيون اللي بغيتي. الوغ من بعد غنسيليكسيوني هادشي، نخليه سيليكسيونمون وندير ليه هنا ندير ليه كولور بيض. فوالا البيض مع البيض ما بقاش باين. الوغ هنا غنمشي لا ميزون فورم كونديسيونيل، نقدر نعطيه كل لين نعطيه كولور ديالو، نقدر نسيليكسيوني كلشي انا بويسكو ما غاديش نبغي، مي نقدر حنا هاد لوبيراسيون اللي غندير دابا نقدر نابليكي على شاك لين بوحدو. غنسيليكسيوني وغنقول ليه فوالا، غنقول ليه فوالا هادي ميزون فورم ايغال فري. صا غنقول ليه الا كان فري غنمشي لفورمات بيرسوناليزي، وغنقول ليه الرومبليساج غيكون باغ اكزومبل روج، و البوليس يكون تا هو روج ميم كولور بحال الأحمر فوق الأحمر. داكوغ. اوكي. كليكي دابا برا. فوالا غيبان لي هادوك لي دياز، حيت علاش دياز؟ حيت خاصني غير نوسع شويه ليكريتور باش تبان. فوالا نكتب دابا نابورت كيل دات هنا من لو 5 6 2020 حتى بيان سور خصها تكون داخله ليا في لو طابلو حتى ل 29 6 2020 اونطري اي سي سا. لو بلانينغ ديالي غيولي اوتوماتيك. نقدر نعطي لشاك لين نعطيه كولور ديالو، نقدر لشاك اوبيراسيون نعطيها واحد الكولور ديالو، وندير هنايا شي هذا، ندير هنا مثلا واحد لا ليجوند لتحت في كل لي زوبيراسيون لي اون روج كذا. بون هنا نقدر في لا ميزون فون كونديسيونيل ديالي انايا نابليكي الكولور، هذا الرومبليساج اللي بغيتي. اللي خصك انسيستي عليه لا ميزون فون كونديسيونيل سيكو الكولور ديال لا بوليس هو نفس الكولور ديال الرومبليساج باش ميطلعش ليا شي حاجه ماشي هذيك. فوالا سي بون. هادشي سكي كونسيرن هذا لو بلانينغ. كاين دوطخ تيب دو بلانينغ مي كاين هذا هو اللي داير. نعاود جو ريبيت، متنساوش ليا غير لا فورمول اللي عندك هنا احفظها، تقدر تكتبها مانيوالمون في لا بروميير سيلول. فيت اتونسيون هادي هي هاد لا سيلول اللي كاينه، ماشي بالضرورة تكون بي 7، هي هاد لا سيلول اللي عندي هنا تنفيكسي ليها بي. هاد دي 6 هي هاد لا سيلول هنا، بوي هادي هي هاد لا سيلول ديال دات فا، والاخرى هي هاد لا سيلول الاولى تنكوبي وتنسخ. فوالا هادشي اللي كاين كونسيرنون لو بلانينغ، et à la prochaine.